بسم الله الرحمن الرحيم. تكملة لدرس حركات الصفائح التكتونية، ندرس اليوم أعزائي الطلبة حركات التباعد. سندرس في هذا الفيديو الأدلة التي تثبت حركة التباعد بالنسبة للصفائح التكتونية. وأول هذه الأدلة نظرية زحزحة القارات، والتي جاء بها العالم ألفريد فيغنر سنة 1912، والتي افترض فيها أن القارات كانت تنجرف ببطء حول الأرض نتيجة لتصدع كتلة بانجيا إلى عدة قارات نتيجة لحركة الصفائح التكتونية. واعتمد العالم فيغنر على مجموعة من الدلائل، والتي تتمثل في الدلائل التي اعتمد عليها فيغنر في إثبات نظرية زحزحة القارات. الدليل الأول اللي هو الدليل الهندسي، عند مقارنة الحدود الغربية لإفريقيا مع الحدود الشرقية لأمريكا الجنوبية، نلاحظ هناك تطابق كبير بين حدود القارتين، مما يدل أن القارات كانت عبارة عن كتلة واحدة وانشطرت عن بعضها البعض وتزحزحت خلال الأزمنة الجيولوجية. أما الدليل الثاني اللي هو الدليل الجيولوجي، والتي نعتمد على دراسة الرواسخ القديمة التي يفوق عمرها أكثر من 250 مليون سنة، وبدراسة أيضا السلاسل الجبلية. لاحظ معي عزيزي الطالب، لو يتم دمج قارة إفريقيا وأمريكا الجنوبية مع بعضهما البعض، نلاحظ هناك تواصل بين الرواسخ القديمة التي يفوق عمرها أكثر من 250 مليون سنة، ونفس الشيء بالنسبة للسلاسل الجبلية. أما الدليل الثالث اللي هو أقوى الأدلة اللي هو الدليل المستحاثي، أشارت الدراسات الحفرية وجود تشابه بين المستحاثات والحفريات بين مختلف القارات، خاصة في أنماط حياتها بالنسبة للسرخسيات وبالنسبة للزواحف وبالنسبة للحيوانات الفقارية. ظلت نظرية فيغنر اللي هي زحزحة القارات مجرد فرضية لغاية خمسينيات القرن الماضي، حيث تم إثبات تباعد القارات من خلال إثبات التوسع المحيطي، حيث اعتمد العلماء على المغنطة الأرضية. إذن نقول المغناطة الأرضية فإننا نتحدث على المغناطيس، وبالتالي سنتعرف على مفهوم الحقل المغناطيسي الأرضي، وقبل ذلك سنتعرف على ماهية المغناطيس. إذن المغناطيس هو عبارة عن حجر أسود يحتوي على معدن المغنيتيت اللي هو أكسيد الحديد المغناطيسي، وتصنع المغانط من الحديد أو من الحديد والصلب. إذن هذا مغناطيس طبيعي. وكما هو معروف أعزائي الطلبة أن لكل مغناطيس شمال مغناطيسي وجنوب مغناطيسي، ولا يمكن فصل الشمال المغناطيسي عن جنوبه، ولو حاولنا ذلك لتحصلنا على مغناطيس جديد له شمال وله جنوب. أيضا في دروس الفيزياء أعزائي الطلبة تعرفتم على خطوط الحقل المغناطيسي، وقمتم بدراسة تجربة معينة لدرت فيها أو قمتم بتقريب برادة الحديد من مغناطيس، حيث لاحظتم هذا الشكل التالي. هذه الخطوط التي تمثل خطوط الحقل المغناطيسي، وتكون هذه الخطوط وهمية، وأيضا يتم تحديد اتجاه خطوط الحقل المغناطيسي باستعمال إبرة ممغنطة أو بواسطة بوصلة، كما هو موضح في الوثيقة التالية، بحيث نلاحظ أنه عند استخدام البوصلة أو الإبرة الممغنطة نلاحظ أن الخطوط الوهمية للمجال المغناطيسي تتجه من القطب الشمالي باتجاه القطب الجنوبي. وأيضا هذه الوثيقة هي وثيقة تفسيرية للوثيقة هذه. للأرض أعزائي الطلبة حقل مغناطيسي أو مجال مغناطيسي يحيط بها. ما دور هذا المجال المغناطيسي يا ترى؟ يتمثل دوره في حماية الكرة الأرضية من الرياح الشمسية. إذن ما هو مصدر الحقل المغناطيسي الأرضي؟ قبل أن نتناول مصدر الحقل المغناطيسي الأرضي، لابد أن أذكر عزيزي الطالب بهذه الملاحظة، والتي تقول بأن النواة الخارجية هي نواة سائلة، أي مشكلة من مواد سائلة اللي هي الحديد والنيكل، وتكون هذه المواد ناقلة، في حين
أن مصدر الحقل المغناطيسي ناتج عن اختلاف دوران الكرة الأرضية عن دوران النواة الداخلية. بمعنى أنه عزيزي الطالب أن الكرة الأرضية هذه تدور حول نفسها بسرعة كبيرة، في حين أن النواة الداخلية والتي تكون صلبة تدور بسرعة أقل. لماذا تدور؟ لأنها محاطة بمادة سائلة اللي هي النواة الخارجية، وبالتالي تكون حرة تستطيع أن تتحرك. إذن هذا الاختلاف في سرعة دوران الحركة ينتج لنا ما يشبه بالوشعة الكهربائية. هذه الوشعة تنتج حقلا مغناطيسيا ناتج عن حركات لولبية. هذه الحركات اللولبية هي حركات المواد السائلة اللي هي الحديد والنيكل، وبالتالي يتشكل لنا مجال مغناطيسي يحيط بالكرة الأرضية. إذن هذه نواة صلبة داخلية، وهذه نواة داخلية نواة خارجية وتكون سائلة، تنشأ داخلها حركات لولبية للمواد الناقلة اللي هي الحديد والنيكل، وبالتالي يتشكل لنا مجال مغناطيسي أو حقل مغناطيسي يحيط بالكرة الأرضية. بما أن الكرة الأرضية عزيزي الطالب محاطة بحقل مغناطيسي، مصدر هذا الحقل المغناطيسي اللي هو النواة الكرة الأرضية، فإن العلماء استنتجوا أن الكرة الأرضية تسلك سلوك قضيب مغناطيسي عملاق له شمال مغناطيسي وله جنوب مغناطيسي. لو تلاحظ معي عزيزي الطالب هاتين الوثيقتين، الوثيقة على اليسار تعبر أن الشمال الجغرافي يكون قريب من الشمال المغناطيسي بزاوية انحراف 11.5، في حين أن الوثيقة هذه تعبر أن القطب الشمالي الجغرافي يكون قريب من القطب الجنوبي المغناطيسي. فما سبب هذا التناقض؟ في الحقيقة عزيزي الطالب ليس هناك تناقض، وإنما أصل هذه التسمية ترجع إلى البوصلة، بمعنى أن العلماء سموا الشمال المغناطيسي نسبة لاتجاه البوصلة. لو وضعنا بوصلة في أي موقع في العالم لوجدنا أن هذه البوصلة تشير إلى الشمال، وبالتالي بما أن البوصلة تشير إلى الشمال فإن الجهة التي تشير إليها هي جهة الشمال المغناطيسي، والجهة المعاكسة هي الجهة الجنوب المغناطيسي. وهذه التسمية هي تسمية اصطلاحية فقط. بما أن الكرة الأرضية تسلك سلوك قضيب مغناطيسي عملاق، هذا المغناطيس اللي فيه الشمال وفيه الجنوب، لو تلاحظ أن خطوط الحقل المغناطيسي تخرج من شمال المغناطيس باتجاه جنوبه، أي نستطيع أن نقول بأن خطوط الحقل المغناطيسي تخرج من الجنوب، نقدر نقول الجنوب الجغرافي أو الجنوب المغناطيسي باتجاه الشمال. وهذه القطبية نسميها القطبية الموجبة، والتي هي في عصرنا الحالي. خلال الأزمنة الجيولوجية السابقة حدثت انعكاسات كثيرة لقطبية الحقل المغناطيسي. فما معنى انعكاس القطبية؟ أود أن أذكر عزيزي الطالب بأن اتجاه خطوط الحقل المغناطيسي الوهمية دائما من شمال المغناطيس باتجاه جنوبه، من شمال المغناطيس باتجاه جنوبه، نفس الشيء هنا من شمال المغناطيس باتجاه جنوبه، في حين أن القطبية العادية اللي هي القطبية الموجبة اللي عايشنا في عصرنا الحالي، فإن مسار الحقل المغناطيسي الأرضي يكون من الجنوب اللي هو الجنوب الجغرافي أو الجنوب المغناطيسي باتجاه الشمال، في حين أن القطبية العكسية اللي هي القطبية السالبة مسار الحقل المغناطيسي يكون من الشمال باتجاه الجنوب. إذن الانعكاس الجيومغناطيسي هو تغير اتجاه في الحقل المغناطيسي الأرضي لفترة زمنية قصيرة نسبيا، قصيرة نسبيا يعني جيولوجيا تكون بملايين السنين ماشي بسنوات طبعا. الآن نقوم بدراسة المغناطة المستحاثية لصخر البازلت. لاحظ معي عزيزي الطالب هاتين الوثيقتين والتي تمثل نتائج تجريبية، بحيث التجربة الأولى نقوم بتقريب
معدن المغنيتيت من بوصلة. معدن المغنيتيت كما سبق ذكره هو الذي يشكل المغناطيس. إذا نقوم بتقريب المغنيتيت من بوصلة فنلاحظ انحراف الإبرة المغناطيسية. في حين التجربة الثانية نأتي بصخر البازلت ونقوم بنفس التجربة، بحيث نقوم بتقريب إبرة ممغنطة فنلاحظ انحراف الإبرة أو البوصلة. إذا نستنتج أن صخر البازلت يحتوي على معدن المغنيتيت. إذا استنتاج صخر البازلت ممغنط يحتوي على معدن المغنيتيت. صخر البازلت هذا عزيزي الطالب هو الذي يشكل اللوح المحيطي. إذا قلنا البازلت يشكل اللوح المحيطي، فيا ترى كيف يكتسب البازلت مغناطته؟ إذا يكتسب البازلت المشكل للوح المحيطي مغناطته نتيجة لاحتوائه على معدن المغنيتيت على شكل إبري. نشرح هذه الجملة عزيزي الطالب، بمعنى عند خروج الماغما من الظهرات، وهذا الماغما هي ماغما بركانية بازلتية تخرج من الظهرات الوسط محيطية، تكون غنية بمعدن المغنيتيت، وتكون درجة حرارة هذه الصهارة عالية جدا تفوق 578 درجة مئوية، ما يجعل حركة المعادن عشوائية، ونقصد بالذكر هنا خاصة معدن المغنيتيت. إذا معدن المغنيتيت يتجه في اتجاهات عشوائية مختلفة، في حين عند خروج هذه الماغما والله عند وصولها إلى السطح ونتيجة لملامستها للماء تتبرد الماغما بسرعة مشكلة صخر بازلتي ميكروليتي، وهنا تنتظم حركة المعادن في شكل إبري في اتجاه واحد وهو اتجاه الحقل المغناطيسي الأرضي. بمعنى كي تخرج الصهارة هنا عزيزي الطالب تتبرد بسرعة مشكلة صخر بازلتي ميكروليتي، بحيث يتجه المغنيتيت دائما باتجاه الشمال المغناطيسي. ما معنى نقطة كوري؟ إذا قلنا عزيزي الطالب بأنه عندما تكون درجة حرارة الماغما أكثر من 578 درجة مئوية فإن المغنيتيت تكون حركته أو اتجاهه يكون عشوائي، إذا يسلك سلوك عشوائي، في حين عندما تتبرد هذه الصهارة وتكون درجة حرارتها أقل أو يساوي من 578 درجة مئوية فإن معدن المغنيتيت ينتظم في شكل إبري اتجاه الحقل المغناطيسي. درجة الحرارة اللي هي 578 هي درجة حرارة نسميها نقطة كوري. إذا نعرف نقطة كوري ونقول هي درجة اكتساب مادة معينة لمغناطتها عند تبردها. هنا يكتسب المعدن مغناطة عند تبرده ويتجه باتجاه الحقل المغناطيسي، حيث تأخذ هذه المادة اللي هي في المثال تاعنا المغنيتيت اتجاه المجال المغناطيسي الأرضي لتلك الفترة، وعند تجاوز هذه الحرارة تكون الذرات في حركة عشوائية غير منتظمة، ومن ثم تفقد مغناطتها. بين قوسين أعزائي الطلبة هذه درجة الحرارة غير ثابتة تختلف من معدن إلى آخر. دراسة الاختلالات المغناطيسية على جانبي ظهرة المحيط الأطلسي. سمحت الأجهزة المسحوبة بالبواخر اللي هي المانيتومتر بتحديد المغناطيسية على مستوى صخور البازلت في الظهرة الوسط محيطية جنوب إيسلندا. النتائج ممثلة في الوثيقة التالية. لماذا استخدمنا هذه الظاهرة بالقرب من إيسلندا عزيزي الطالب؟ لأن ظاهرة المحيط الأطلسي عزيزي الطالب هذه ظاهرة المحيط الأطلسي تقع بالقرب من اليابسة اللي هي جزيرة إيسلندا، وهذه الظاهرة اللي هي ظاهرة المحيط الأطلسي جاية بين قارة إفريقيا وقارة أمريكا الجنوبية. إذا نستطيع أن نقول أن جزيرة إيسلندا هذه ناتجة عن خروج الماغما من الظاهرة الوسط المحيطية. قام العلماء بدراسة هذه الظاهرة بواسطة جهاز المانيتومتر فتحصلوا على الشكل التالي. لاحظ معي عزيزي الطالب، لو تلاحظ هنا تناوب أشرطة سوداء وبيضاء تشبه جلد الحمار الوحشي. وإلى فيديو آخر أعزائي الطلبة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.